اهلا بيكم في بودكاست جديد، واللي هنتكلم فيه النهارده عن التفكير الايجابي وتأثير كلامنا مع نفسنا. في البداية مش مقصود خالص بالتفكير الإيجابي إنك تتجاهل المواقف المزعجة اللي بتحصل لنا كلنا في حياتنا، لكن كل المطلوب منك إنك تتعلم إزاي تتعامل مع المواقف المزعجة دي، إزاي بدل ما تتوقع الأسوأ تتوقع الأحسن. طيب التفكير الإيجابي ده بيبدأ إزاي؟ بيبدأ من كلامنا مع نفسنا والأفكار والأحداث اللي بتدور طول الوقت في دماغنا، اللي بعضها اتشكل بشكل صح والبعض التاني اتشكل نتيجة لمفاهيم غلط احنا تربينا عليها، أو احنا زرعناها جوانا بشكل نقصده او ما نقصدوش، زي في بعض الاوقات اصرارنا على الغلط واحنا متخيلين ان هو صح، او عندنا مع حد او واحنا عارفين ان احنا غلط بس بنعند لمجرد ان احنا عايزين نعند، وغيرها من المفاهيم والتوقعات المسبقة اللي ممكن ما يكونش لها اي اساس، والسيناريوهات اللي احنا بنقعد نرسمها في دماغنا لحاجات ممكن ما تحصلش وبنسبة كبيرة فعلا ما بتحصلش. طيب ايه الفوائد اللي هتعود عليا لو انا فكرت بشكل ايجابي؟ في البداية كده هيقل التوتر والقلق. ليه؟ لان ساعتها التفكير الايجابي هيقلل من افراز هرمون الكورتيزول، وده مرتبط بالضغط. الهرمون ده هو اللي بيخلينا نحس ان احنا في ستريس طول الوقت، وبيقلل من اعراض الاكتئاب، وهيخلينا نحس بالامل والتفاؤل، وطبعا هيزود من هرمونات السعادة اللي هي زي الدوبامين. ومش بس كده، طبعا كلنا عارفين ان احنا لما بنبقى في حاله مزاجيه كويسه قد ايه ده بيأثر على صحتنا الجسديه، وقد ايه ده بيخلي المناعه بتاعتنا قويه وقادرين ان احنا نواجه اي امراض جسديه ممكن نتعرض لها. على عكس طبعا لما بنكون مكتئبين او زعلانين بنكون مناعتنا ضعيفه وبنكون عرضه لاي مرض. مش بس كده، كمان ده كمان بيحسن من التركيز والذاكره، وساعتها هيكون عندنا قدره عاليه جدا على التفكير الابداعي والابتكار، لانك ساعتها لما هيواجهك اي موقف مزعج بدل ما تقعد تتضايق وتزعل، لا، انت وقتها هتفكر تلاقي حل ازاي علشان تحل الموقف ده او تخليه ما يأثرش. طيب اعرف منين لو كنت انا بفكر بشكل ايجابي ولا بشكل سلبي؟ لو انت بتفكر بشكل سلبي فهتلاقيك بتضخم الاحداث طول الوقت. اي حاجه، لو انت مثلا يومك ماشي بشكل حلو جدا وجا حصل حاجه صغيره اخر اليوم، هتقول انا يومي اتقفل كده خلاص، وهتنسى تماما ان يومك كان حلو جدا وماشي حلو جدا، والحاجه الصغيره دي بس هي اللي ايه يعني، عادي مش مهم بتحصل للناس كلها. لكن انت بتبص ان لا، هي حصلت لي انا بس وقفلت لي اليوم وبوظت لي كل حاجه، وبتضخم الموضوع قوي. الحاجه التانية انك بتشخصن بعض الامور، يعني لما بتحصل حاجه بتاخدها بشكل شخصي قوي. ده اصل فلان عمل ده علشاني، علشان مثلا مش عايزني ابقى موجود، علشان مش حاببني، علشان بينفسن مني، فبتاخد كل حاجه بشكل شخصي قوي. الحاجة التالتة هي انك بتختلق سيناريوهات في دماغك واغلبها سلبية، وممكن تكون مش مبنية على حاجة واقعية اصلا وملهاش اي اساس ملموس، لكن انت قاعد بس كده عمال بترسم في سيناريوهات هتحصل وتقول طب ده لو حصل انا هعمل ايه، مع انه مش هيحصل ومفيش اي دليل ان هو ممكن يحصل. رابع حاجة هي اللوم، وهي انك بتلقي المسؤولية على شخص تاني، ما بتحاولش ان انت تتحمل مسؤولية افعالك او مسؤولية افكارك ومشاعرك. الحاجة الخامسة والأخيرة هي البحث عن الكمال، إنك بتحاول تتمسك بمعايير قد تكون مستحيلة وتحاول إن هي تكون أكثر مثالية، وده بيخليك عرضة للفشل. طيب دلوقتي أنا تمام اقتنعت إن التفكير الإيجابي حلو جدا، وعايز أحول تفكيري من سلبي لتفكير إيجابي. علشان تعمل ده لازم تبقى فاهم إن أنت هتكتسب عادة جديدة، وده هيحتاج منك مجهود وهيحتاج منك صبر. طيب أول حاجة هتدور على جانب معين من جوانب حياتك أنت بتفكر فيه بشكل سلبي وتحاول تركز عليه. يعني أنت مش هتحول حياتك مرة واحدة لتفكير إيجابي، لكن أنت ممكن تكون مثلا بتفكر اتجاه العمل عندك بشكل سلبي، ممكن تكون بتفكر اتجاه أهلك والبيئة اللي أنت وسطها بشكل سلبي، ممكن تكون بتفكر اتجاه علاقاتك بشكل سلبي، يعني شايف انك شخص ما بينجحش في العلاقات، او مثلا شايف ان انت شخص مش ناجح قوي في شغله، عندك تصورات معينة عن نفسك في جانب من جوانب حياتك. هتختار الجانب اللي انت عايز تغير تفكيرك فيه وتخليه تفكير ايجابي، وتبتدي ان انت تركز على الجانب ده في البداية بس. طيب هتعمل ايه كمان؟ هتقيم نفسك، يعني تيجي في خلال اخر اليوم كده تبتدي تقيم الافكار اللي مرت عليك طول اليوم. وهنا انا فكرت بشكل سلبي، طب انا فكرت كده ليه؟ طب ما انا كنت ممكن افكر. تالت حاجة وهي انك تدي لنفسك المتسع والمساحة ان انت تضحك وتهزر في الاوقات الصعبة اللي بتمر بيها. يعني دايما او غالبا عندنا تصور كده ان طالما احنا بنمر بوقت صعب او بنمر بحاجة مؤلمة فاحنا لازم نبقى متقمصين دور معين او شكل معين، وما بنحاولش ان احنا نخرج عنه، وده طبعا غلط. انت في ظل الوقت الصعب اللي انت بتمر بيه بتبقى محتاج اي حاجة
تخرجك من اللحظة دي، اي حاجة تخفف من التوتر والقلق اللي انت فيه. فدي لنفسك المتسع ده، وحاول انت تهون على نفسك في الوقت الصعب ده. رابع حاجة معانا وهي انك تبقى عندك نمط حياة صحي، وده طبعا بيتلخص في 3 حاجات. اولهم انك تمارس الرياضة بشكل يومي او شبه يومي، المهم ان انت تكون بتمارس رياضة، او حتى لو رياضة المشي، بس المهم ان يكون في نشاط بدني انت بتمارسه. الحاجة التانية وهي نمط غذائي صحي، انك تكون بتاكل اكل صحي، او على الاقل لو انت مش قادر تمشي على نمط غذائي صحي، انك تكتر من الخضار، تقلل من العيش، من الرز، تقلل من الحاجات دي على قد ما تقدر. الحاجة التالتة وهي انك تاخد القسط الكافي من النوم، انك تنام كويس. كل الحاجات دي بتقلل من التوتر، بتقلل من الافكار السلبية، بتزود عندنا هرمونات السعادة، وبتخلي مزاجنا كويس. الحاجة الخامسة وهي انك تخالط اصحاب او اصدقاء او ناس مقربين، او البيئة اللي حواليك تكون ذات تفكير ايجابي. ودي طبعا واضحة جدا انه قد ايه لما بنقعد مع ناس ايجابية بنحس بالتفاؤل، وبنحس ان لسه في امل في الحياة، وبنحس ان الايام اللي جاية هتبقى احلى واحلى. لكن لما بنقعد مع ناس سلبية طول الوقت بتصير عندنا مشاعر سلبية، وبتخلينا نحس انه في حاجة هتحصل، بنشك طول الوقت. حتى لو احنا عندنا شوية طاقة ايجابية بيشككونا فيهم، بيشككونا واحنا شايفين صح ولا غلط. ومش بس كده، الناس كمان الإيجابية هتساعدك على إنك تتعامل مع الضغوط اللي أنت بتمر بيها في حياتك. كلنا بنمر بضغوط وبنمر بمواقف كتير ما بنبقاش عارفين نتصرف فيها، فبنبقى محتاجين ناس، يعني ناس واعية وناس تفكيرها إيجابي عشان تعرف تدينا نصايح وتفيدنا وتساعدنا في المواقف اللي احنا بنمر بيها. وأخيرا إنك تتكلم مع نفسك بشكل إيجابي، وده مهم جدا وبيفرق جدا في تعزيز ثقتنا بنفسنا. بمعنى الكلام اللي ما ينفعش تقوله لحد، ما ينفعش تقوله لصاحبك، ما ينفعش تقوله للناس اللي انت بتحبهم، ما تقولوش لنفسك. انت بتحب نفسك، ما ينفعش تروح تقول لحد انت بتحبه انت فاشل او انت وحش. ما ينفعش تعمل ده، حتى لو هو عنده مشاكل، حتى لو هو مقصر، فانت لازم تحسسه ان هو كويس عشان هو فعلا يبقى كويس. فاعمل ده مع نفسك. نفسك اولى بالتشجيع، واولى بالحب والطبطبة واللطف، عشان هي اللي مكملة معاك. وشكرا. لو عجبكم المحتوى اتمنى ان انتوا تشاركوه مع اصحابكم.